انتهى إلى ها هنا تعليقنا على الروايات التي روتها عائشة عن هذه الحادثة. وجاء الآن موعد أن نبحث في هذه الروايات ونقارنها بروايات أخرى رويت عن غير عائشة في نفس شأن هذه الحادثة، حتى نرى حقيقة الأمر كيف تمت، ما الذي جرى فعليا. نبدأ أولا برواية رواها أحمد بن حنبل والطبراني، وهذه الرواية نعتبرها مفتاحا لفهم الحدث على حقيقته. هذه الرواية رواها أحمد بن حنبل في مسنده في الجزء الأول الصفحة 356، والطبراني في معجمه الكبير في الجزء الثاني عشر الصفحة 89، عن ابن عباس قال: لما مرض رسول الله صلى الله عليه وآله مرضه الذي مات فيه، كان في بيت عائشة، فقال، دققها هنا: ادعوا لي عليا. فإذا أول من أراده في تلك الحالة من كان؟ كان علي بن أبي طالب صلوات الله عليهما، خليفته الشرعي ووصيه الشرعي. قالت عائشة: ندعو لك أبا بكر. فإذا جاءت عائشة ها هنا وحشرت أنفها لما سمعت رسول الله يقول ادعوا لي عليا، جاءت وقالت: ندعو لك أبا بكر. قال: ادعوه، يعني النبي سلم الأمر، هذا على حسب ادعاء المخالفين ورواياتهم، فقال: ادعوه. قالت حفصة: يا رسول الله، ندعو لك عمر. قال: ادعوه. فجاءت حفصة أيضا وحشرت أنفها وأرادت من رسول الله أيضا أن يدعو أباها، فرشحت أباها. جاءت الأولى رشحت أباها أبو بكر، وجاءت الثانية ورشحت أباها عمر، والحال أن الرسول صلى الله عليه وآله إنما أراد من؟ عليا وحده صلوات الله عليه. قالت أم الفضل. أم الفضل من هي؟ زوجة العباس عم النبي. قالت أم الفضل: يا رسول الله، ندعو لك العباس. قال: ادعوه. كل واحدة من هؤلاء النسوة، لأن الأمر خطير، رسول الله في حالة مرض، ومن يستدعيه في مثل هذه الحال ويجعله إماما للناس في الصلاة، في صلاة الجماعة، ويوصي إليه بوصايا معينة، لا شك أنه سيصبح بمقتضى هذا الذي يجري خليفة من بعده، سيكون هذا الأمر بالنسبة إليه حجة يحتج بها على سائر المسلمين أنه هو الأحق بالخلافة، إذ إن النبي قضى معه الساعات الأخيرة، وهو الذي عينه لإمامة المصلين، وهو الذي أفضى إليه بما أفضى من الوصايا والتعليمات. فعائشة أرادت أباها، حفصة أرادت أباها، وأم الفاضل أرادت بعلها. قالت أم الفاضل: يا رسول الله، ندعو لك العباس. قال: ادعوه. فلما اجتمع أبو بكر وعمر والعباس، رفع النبي صلى الله عليه وآله رأسه فلم ير عليا فسكت. النبي، هؤلاء اجتمعوا، كل واحدة جرت أباها أو بعلها، واجتمع هؤلاء، ورسول الله كان بالأصل يريد فقط شخصا واحدا،
وهو أخوه ووزيره ووصيه وخليفته من بعده أمير المؤمنين علي صلوات الله عليه. فلما رفع رأسه صلى الله عليه وآله فلم ير عليا سكت، ما عنده شغله ويا هؤلاء. فقال عمر: قوموا عن رسول الله، فلو كانت له إلينا حاجة ذكرها. لو كانت لرسول الله حاجة فينا، أنا عمر وصاحبي أبو بكر والعباس، لو كانت له حاجة فينا لكان قد ذكرها، لكنه لا حاجة له فينا، حاجته إنما هي في علي صلوات الله عليه. فجاء بلال يؤذنه بالصلاة، أو يؤذنه بالصلاة، يعني يعلمه بحضور وقت الصلاة. فقال، هنا تتضح الحقيقة أنه كيف دمجوا بين الأمرين وتلاعبوا في الروايات والألفاظ. فقال: مروا أبا بكر يصلي بالناس. فقالت عائشة: إن أبا بكر رجل حصر مو يعني حصر من البول، لا، وإنما حصر يعني رجل كما قالت رقيق أسيف، هكذا رجل حصر، ومتى لا يراك الناس يبكون، فلو أمرت عمر يصلي بالناس. اقترحت على حد زعم هذه الرواية اسم عمر حبيبها دون أبيها. فخرج أبو بكر فصلى بالناس، ووجد النبي من نفسه خفة، فخرج يهادى بين رجلين ورجلاه يخطان في الأرض، فلما رآه الناس سبحوا أبا بكر، يعني قالوا سبحان الله سبحان الله سبحان الله، حتى يلتفت أبو بكر إلى أن النبي قد جاء، فتراجع أنت. فذهب يتأخر، ذهب أبو بكر ليتأخر، فأومأ إليه أن مكانك، على حد زعمهم. فجاء النبي صلى الله عليه وآله حتى جلس. قال: وقام أبو بكر عن يمينه، وكان أبو بكر يأتم بالنبي والناس يأتمون بأبي بكر. قال ابن عباس: وأخذ النبي من القراءة من حيث بلغ أبو بكر. شوفوا يعني المهزلة، شوفوا الأكاذيب، أنه النبي جاء، أبو بكر مثلا كان يقرأ قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. جاء النبي جلس إلى جنب أبي بكر وأخذ من حيث قرأ أبو بكر، يعني النبي كبر قال الله أكبر، وقال: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يعني كمل، ما قرأ فاتحة الكتاب كاملة، كمل وصلى بالناس على هذا الوضع. لا، وصلى بأبي بكر وحده، والناس كانوا يصلون بصلاة أبي بكر. لذلك علقنا في المحاضرة السابقة، وليعذرنا الناس، أنه الأهبل والأثول هو الذي يصدق أن مثل هذه الصلاة يقوم بها رسول الله صلى الله عليه وآله، أو أن هذه الحادثة وقعت على هذا النحو الذي ترويه عائشة وحزبها. قال ابن عباس: وأخذ النبي من القراءة من حيث بلغ أبو بكر، ومات في مرضه ذاك عليه السلام صلى الله عليه وآله. وقال وكيع بن مرة: فكان أبو بكر يأتم بالنبي والناس يأتمون بأبي بكر. لماذا قلنا بأن هذه الرواية مفتاح لفهم الحقيقة؟ لأنها وإن كانت في ذيلها تنص على ما روته عائشة من أن رسول الله قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، وأن الأمر جرى على هذا النحو الذي ذكرته، إلا أن صدر الرواية فيه إشارة واضحة إلى أن رسول الله صلى الله عليه وآله إنما أراد عليا في بادئ الأمر، لكن القوم جاءوا وكل أراد قريبه. عائشة أرادت أباها، حفصة أرادت أباها، أم الفضل أرادت العباس،
ورسول الله لم يكن راضيا بهؤلاء. لما رفع رأسه فلم ير عليا سكت، ما قال شيئا. يعني يجب على الإنسان المحقق المدقق أن يفهم أن مثل هذه النوع من الروايات التي تذكر الحقيقة يجري فيها تلاعب وتزوير وتحريف كثير، فلذلك حرفوا في الروايات ما حرفوا. مثلا أن رسول الله لما قالت له عائشة ندعو لك أبا بكر قال ادعوه مثلا، والحال أنه قد يتبين أن رسول الله لم يقل ذلك، وإنما جاءت بأبيها هكذا عنوة دون أمر من رسول الله صلى الله عليه وآله. في الذيل أيضا يضيفون، يعني يدمجون روايتين مع بعضهما، فيقولون مثلا أن رسول الله قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس، وأن عائشة اعترضت على هذا وطلبت من النبي أن يعدل إشفاقا على المصلين لأن أبا بكر رجل حصر على حد تعبيرها، وهكذا. لكن مثل هذه الروايات لما تقارن مع تلك الروايات أمام الإنسان الباحث العلمي، يقول هذا مفتاح إلى أن في الأمر مفتاح إلى أنه هنالك شيء ما يريدون إخفاءه، فعليه أن يواصل التنقيب والبحث والتدقيق إلى أن يتوصل إلى الحقيقة. وهنا أيضا نعيد التعليق الذي ذكرناه في المحاضرة السابقة، أنه لا يعقل أن النبي صلى الله عليه وآله إذ للتو قد أمر وقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس يقوم ويبطل قراره بنفسه بدعوى أنه وجد من نفسه خفة. إذا كان أبو بكر مرضيا عنده فقضية دقائق معدودة لا يتصور فيها أن النبي الله صلى الله عليه وآله يعدل عن قراره هذا. عجبا لماذا أصر النبي على النهوض ورجلاه تخطان في الأرض؟ كيف وجد من نفسه خفة؟ يعني شوف التناقضات. عائشة تقول رجلاه كانتا تخطان في الأرض، يعني ما يتمكن أن يقف من شدة الآلام، فكيف تقول وجد من نفسه خفة؟ الآن للتو قد أمر أبا بكر بأن يصلي بالناس وهو على حاله، على فرض أنه حصل عنده تحسن طفيف، هل هذا موجب لأن يقوم هو ويصلي بالناس ويبطل قراره الأول؟ إذا كان أبو بكر مرضيا عنده فما كان ينبغي له أن يبطل قراره. لا، هذه قراءة مغلوطة للحادثة. القراءة الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وآله قام مرغما مضطرا لكي يعزل أبا بكر عن هذا المقام، وإلا مسألة 5 دقائق ما تفرق في شيء، خصوصا أنهم يقولون أن رجلاه كانتا تخطان في الأرض، يعني من شدة الآلام ما كان يتحمل أن يقف أو يمشي صلى الله عليه وآله. وبأبي هو وأمي.